حبايبنا وزبايننا دار الكلام، مثل ما عودناكم تشكيلات جديدة. عندنا برغل سوري شيء والأطيب خشن كيلو 6 درهم، برغل ناعم أبيض للكبة 6 درهم الكيلو، برغل خشن بني 6 درهم الكيلو، في الناعم كمان شيء ولا أطيب 6 درهم الكيلو، كله سوري شيء على كيفكم. سميد ناعم زيرو الكيلو 7.5 بس، سميد خشن سوري كمان الكيلو 7.5. عندنا العدس المجروش حبة كاملة السوري 7 درهم الكيلو، عدس مجروش نص حبة 7 درهم الكيلو، عدس الأخضر تبع المجدرة 10 درهم الكيلو. حبايبنا عندنا زبيب شي ولا أطيب كيلو بس 18 أشقر، لوز أنصاف الكيلو 45 شي ولا أطيب، عين الجمل جوز شي ولا أطيب الكيلو ب42، لوز أرباع للمنسف للأوزي الكيلو 47. شرفونا.